بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا الاخطار ديال ليكتريسيتي. مثلا هنا هاد الاخطار درتهم من راسي انا، دي ريسك دي دونجي éléments électricité. مثلا هنا بروميير دونجي عندي هنا فولا، وعندي هنايا ليد ساردة. هنا دابا هاد الوقت اللي غيمس دابا الفولا ساردة غتفرق عليه على وجهو. Si vous voulez, si vous لا هذه هنا عفوا explosif d'impôt sur le visage. Il se peut que le verre touche les yeux. Donc j'ai bien sûr مثلا هنا قالك زعما كاين إلا توشيتي هاد يديك أنا ويديك ساردين أو ولا ساردة بحال هكا تفرق عليك على وجهك هنايا. يعني بأن ne touchez jamais à l'ampoule. Voilà. Si vos mains sont mouillées, si vous voulez changer l'ampoule. عمرك تبدل لامبول اللي كان مرشوش عليها الماء أو نتا بغيتي يديك فيهم الماء وشي حاجة غتفرقك على وجهك هنايا. دونجي. Si vous voulez chauffer l'eau, n'utilisez jamais un fil électrique plus et moins 220 volts sur l'eau. Vous ne possédez pas de résistance. Cette action doit être mortelle. Ne touchez jamais à l'eau. هنا قال لك زعما كي بغيتي تسخن مثلا كاين اللي كيشد مثلا بريز وكيسخن به الماء، ولكن هاد العملية خطيرة. إذا درتي يدك تقدر تموت، كيولي هنا حيت معندكش ريزيستونس اللي كتسخن هنا دونجي. مديرش يدك هنا ومديرش الخيوط ديال البريز هنايا. Vous n'avez pas une résistance ou une mise à la terre. لا مور هنا تقدر تموت. هنا اش كيبان لك الدونجي الثالث. هنا كيبان لك واحد كيقطع في السلك كوبانسكو بونس، ولكن هو كيقطعو بحال هكا، يعني غيجي لي في عينيه. شتي الا قطعت كيطير ويجي لك في عينيك هنايا. ها هي كيفاش كيقطع. لو فيل الكتريك ريسك دو كروفي لوي، بمعنى انه يشتهي العين، يقدر يثقب لك عينيك. نمشيو للدونجي سميتو. هنا اش كيقول لك ne touchez jamais un condensateur en charge. زعما كانت كوندنساتور مشارجيه ما تشوشيهاش تقدر تموت، تقدر تقتلك. هاهي هنا لامور 100% لامور. إلا كانت مشارجيه كوندنساتور توشيتها تموت، مكتيف كنقولو ليه. هنا اش كيبان لك بانس ادينيدي. هنا كيبان لك ادينيدي جريتي بحال كان شي واحد وراك تترس لي وجهو ولا نيفو. quand vous dénudez un fil électrique, éloignez-vous des personnes autour de vous. Vous risquez de les toucher avec vos coudes. تضربو هنا تهرس لي نيفو. هنا اش كيبان لك هنايا واحد كيدير ميز على الطير أو كيدير ميز على الطير. بيكي دو لا ميز على الطير. هنا شناهي هاد راه بوست ديال الضو هذا هوت طونسيون، بوست هوت طونسيون يعني بوست كبير. وهنا هذا كيدوك هنا في ميز على الطير، ولكن هاد البوست كاين كابلي هنايا جاي من هنا، يعني كابلي وفيه هوت طونسيون. يضرب البيكي هنايا هاهي غيطير البيكي، يقدر يضربو للوجه. حيت واحد الخطره كانوا خدامين الدراري وواحد فيهم ضرب بحال هكا، وهاد البيكي هذا ديال النحاس طار، يعني كون جاب شي واحد ولا بحال الصاروخ كون جاب شي واحد كون تقاب ليه وجهو. في هذا فانا كنت خدمت فيهم شي ايامات ديور الامان وفي سميتو الموحدين. كنت انا اللي كنحفر، كان كلشي ما كيقربش كنحفر بلا ليغات بلا والو. كنعري على الكابليات، كنعري عليهم بحال هكا، وكان دوك البيكي الوسط وكنشالتي مع النوتر. وشحال من واحد كيقول لك مع جهد وبار، وشحال واحد ما كيثيقش. رمضان كله حنا كندوزو في ديك الخدمه بلا ليغات بلا والو. كنحفر بحال هكا كنبقى دوز وكنشوف واش يكون شي بوست، كنبقى نحفر بحال هكا في الارض. هذا باش لقيت الكابليات كنهرب عليهم. وإلا كان شي بوست كبير ما كندوكش البيكي، كنبقى نحفر. دونك هذه عملية خطيرة. si vous voulez faire un piqué
Deuxième mise à la terre, regardez autour de vous s'il y a un poste haute de tension et le piqué. La mise à la terre reste deux solutions où il faut creuser, être gardé s'il y a des câbles éloignés des câbles. لكن هنا قال لك تحفر وتشوف الكابليات ماشي تحك دوك بيكي هنايا، خصوصا إذا كان شي بوست ديال الضوء هذا يطير يقدر يضربك لوجهك يقتلك، كيولي بحال الصاروخ، يولي أحمر. أو إلا مسيتي مثلا هنايا ودي النحاس كيدوز الناس وكانت هنا مثلا 20 ميل ولا شي لعبة تشدها بهاكا صافي، هنا لا مور، هنا هاد الخطر هادي لا مور هادي، لأن بنادم خصو يعرف الأخطار ديال سميتو. دونك هادو هما الأخطار جبدتهم لراسي ديال لي دونجي. يعني هنا قلنا الكوندنساتور، هنا ملي كتكون تديني ديال خصك يكون داكشي تقدر تهرس ديني فوق. هنا ميزالاتير، هذا البوست ديال الضو. وهنا إلا كانت البوله ساردة راه كتفركع، هدرت لها شحال من خطرة هنايا. وهنا هاد الكابلي بحال هكا، هذا عملية خطيرة هادي، درتي يديك بحال هكا حيت معندكش ريزيستونس، والماء مع الضو كيتسخر العملية الماء. ولكن إلا تلقاو بالخيوطة ولا دير واحد المشكل. هنا إلا كنتي كتقطع بانسون بونت شتيه معمرك تجيب وحدة وجهك، أو تقلب الفيل بحال هكا دير ليه ها وتقطعو، ولا تجيبو بحال هكا تجيب وحدة عينك وتقطعها. دونجي ضرورة العين شتي. دونك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا على كل من يشاهد هذا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو أخطار لي دونجي. هنا قالك كون فو بيرسي éloignez-vous des et ne touchez éloignez-vous de vous de toucher les fils électriques انكاستري. زعما كاين الداخل عندنا واحد كيبين لك هنا كيدخل بالهيلتي، وهنا ما عرفتش بان راه دايزه 380 فهمتي هنايا. يعني هنا غاديرها غتموت. شحال من واحد مات بحال هكا. دائما الا بغيت نتقرب نبعد من البلاصه ديال الحيط. متفقين في هذه المساله هذه. شتي تقرب تشوف الخيوطه منين دايزين، لا تزبلها تولي ميت. كون فو mesurer l'armoire électrique. رايحين في هذا الفيديو ان شاء الله نشوفوا الاخطار ديال لي دونجي. مثلا هنا اش كيبان لك؟ كيبان لك هنا واحد ريزيستونس يعني مشارجيه دايزه بحال هكا. قال لك هنا نو توشي جامي ان ريزيستونس كي اون الكتريك. الا كانت ريزيستونس ما الكترونيك ما تقربش ليها. هنايا لاطير مع الفاز، يعني لاطير مع الفاز خصك تلاقيه. ne raccordez jamais un phase avec le neutre. là هنا مع le neutre، la terre avec le neutre، ما تلاقيش phase neutre. ما تلاقيش phase مع النوتر. risque un contact circuit au plein visage، يقدر يدير واحد الكود سيركوي. هنايا اش كيقول لك؟ هنا فاز مع فاز لا خصكش تلاقيه. دونجي. هنا اشنو كيبان لك؟ هنا بوست ديال الضوء والطونسيون. هذا عرق اليد، لا سيور دي ماء سي لا سيور دي ماء. مثلا يديك عرقانه في الشمس وجيتي شي بوست بحال هكا وحطيتيه بحال هكا، حيت واحد السيد مسكين الله يرحمه مات بحال هكا، حط بحال هكا يدو وكان مسكين عرقان الله يرحمه في هذا النهار هذا مات. Ne touchez jamais à une poste électrique si vous avez la sciure dans vos mains et ce peut risque la mort. لكن هنا كانت تمسي هوت اتونسيون يديك سادره بحال فيها الماء، وخصوصا هاك البوست الكبير يعني كديرها يقتلك الضو، يفزعك حتى 30 متر. هنايا شنو كيبان لك؟ هنا كون vous mesurez un armoire électrique une tension électrique vous possédez d'un اش خاصك تكون عندك؟ الا بغيتي مثلا تعبر على بميتريك شي بوست خاص تكون عندك الكاسك والليغات، حيت هذا بوست كبير فيه دوك لي كونتاكت ارموار.
tes ligas, les ligants et le casque. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. باش تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.